أنا قمر السقا. اليوم رح نحكي عن أدوية الأحا، ورح نحكي كمان عن أدوية الحساسية زي الأنتي هيستامين. تمام. رح نبلش اليوم بأدوية الأحا. رح نبلش بالكف. هلا بتعرفوا إنه إحنا في عنا أنواع للكف. الكف بيجي بنوعين، يا بيجي بدراي كف أو بويت كف. هلا في أنواع كف تانيين، ولكن هدولاك بيكونوا زي مقترنين امراض معينه. تمام. فعشان هيك انه احنا رح نركز اليوم على الاحل الناشفه والاحل المعبى. هلا دراي كوفي اللي هي احل ناشفه، والاحل المع بلغم اللي هي ويت كوفي. تمام. طيب هلا عاده ايش بيكون دراي كف، او ايش تكون يعني ايش بيكون سببها، او ايش كاركترستيك تبعتها؟ بيكون انه احنا بيكون عندنا ال H2O أو المي عندنا بصير يعني زي إنه عندنا جفاف. تمام. إنه عندنا نقصان بمقدار الماء عندنا. تمام. فهذا بيخليها إنه زي يعني من اسمها أحا ناشفة، فإنه يعني كثير ناشفة، بتحس إنه زي في شوي راح يتجرح من جوا الحلق. تمام. فهاي هي الدراي كف. اما الويت كف ايش بيكون سببها؟ بيكون سببها انه احنا في عنا هاي ميوكس. تمام. يعني عنا في الميوكس كثير، يعني في عنا بلغم كثير، يعني كميته كثيره. تمام. فهذا بسبب لنا زي تشيستي، او زي الويت كف نطلق عليها تشيستي كف او برودكتيف كف. تمام. يعني انه في كثير زي في ميوكس، او في ايش شو سميتها، هو الميوكس انه بيكون او البلغم بيكون كتير. تمام. طيب هلا لما انا احكي انه انا مثلا يجي مريض على الصيدلي ويحكي انا عندي خشخشه بالصدر، انه احته بحس زي كانها خشخشه بالصدر. لما يجي عليكم مصطلح خشخشه بالصدر، معناه انه انا عندي ويت كف. تمام. معناه انا عندي الاحل مع بلغم بيصير فيه زي خشخشه، انه في اشي زي بيلعب جوا الصدر. تمام. اما اذا حدا قاعد يحكي لكم لا انا قاعد عم بأح لحد ما اراجع، او عم بضلني اح ومع السعره بيطلع معي في دم، هذا يدل على انه الاحا هون ايش عندي اياها؟ ناشفه. تمام. يعني معناها دراي كف. فهذا ما نقصد بالدراي كف وبالويت كف. هلا في عندنا كثير اسباب للكف، يعني ممكن يكون في عندنا كثير يعني عشان تعرفوا. هلا لما يجي اي حدا يجي يطلب منكم دواء احا، مهم انكم تسالوه الدواء لمين او مش لمين، يعني انه لمين، ايش ليش يعني ليش بيأخ، يعني هل هو معاه مرض ثاني ولا، يعني لانه في كثير زي اسباب للأحة. تمام. وهي الاسباب ممكن يتدخل فيها انه مش بس نعطيه دواء أحة، وانما نعطيه مثلا معاه دواء انتي بايوتيك، نعطيه مثلا معاه دواء انتي هيستامين، وهكذا. لانه هلا احنا عندنا زي ما هلا رح نحكي، يعني هلا رح اجيكم بالحكي. فمن اسباب الكف عندنا مثلا زي نيمونيا، او زي هم لما يكون انا في عندي acute respiratory infection، عندي infection بالريسبيراتوري تراكت. تمام. فهذا الاشي زي مثلا نيمونيا، زي الازمه مثلا، هدول كلهم بيسببوا لي زي دراي كف. ولكن النيمونيا مثلا بتسبب عندي دراي كف، ولكن بعديها بعد عده ايام بتصير بدل دراي كف بتصير ويت كف. تمام. زي كانت تتحول يعني. هلا ممكن مثلا انا يكون في عندي سبب الاحا مثلا من دراجز. هلا احنا اخذنا بادويه الضغط قبل فتره، اخذنا انه بادويه الضغط زي الاس انهبيتورز، حكينا من ضمن السايد افكتس تبعونهم انه رح يصير في عندنا زي اللهم صل على محمد، انه في عندي دراي كف، عندي احا. تمام. وهاي السبب اللي في ناس ما بيفضلوا ياخذوا اس انهبيتورز وبيروحوا ببدلوه بالاربس. تمام. فمثلا هي سبب اخر. عندي مثلا الرجيز، كثير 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 الاحا مرتبطه مع الالرجيز والانتي والادويه الانتي هيستامين وهكذا، كثير مقترنين مع بعض. يعني كثير يعني عاده الواحد لما يجي يشتري دواء احا، يعني بيطلع بالصيدلية هو مش بس شاري دواء أحا، وإنما شاري أكثر من دواء. إشي أنتيبيوتيك مثلا، إشي مثلا للأنتي هيستامين وهكذا. يعني حسب هو إيش السبب تبع الأحا عنده. تمام. فمثلا الألرجيز هلا رح تسبب عنا أحا، ولكن متى عادة بتسببها؟ بالليل. يعني إذا كان الشخص بضل حكى لكم أنا بضل أروح بالليل، يعني طول الليل وأنا بأح، فاعرفوا انه هو بحاجه لانتي هيستامين. دائما اي حدا بيحكي لكم، او لما حدا يجي يحكي لكم انا بدي دواء احا، بتسالوا اول شيء طبعا لمين؟
مثلا هل الشخص معاه أمراض تانية، هل الشخص مريض ضغط مثلا، هل الشخص مريض سكري، لأنه هدول كلهم رح يفرقوا. ليه؟ لأنه هلا رح نحكي يعني حسب مثلا إذا الدواء إذا فيه الكحول ما بصير نعطيه مثلا لمريض ضغط، إذا الدواء فيه شوجر مثلا ما بصير نعطيه لمريض سكري، وهكذا. هلا هدول رح نحكيهم. فمثلا أسئلة زي هيك بتفيد، مثلا قد ايه عمره، لمين، هل هو طفل ولا هل هي انه امرأة كبيرة مثلا، او هل حدا مثلا مرأة حامل مثلا، انه في ادوية بزبط للمرأة الحامل وفي ادوية لا. فهاي كلها الأسئلة لازم تنسأل. تمام. وكمان أهم سؤال إنه هل بيضل يقح وهو بالليل، أو الحدا اللي بده يشتري دواء الأحا هل بيضل يقح بفترة المساء يعني هو نايم؟ إذا تعطوه دواء أنتي هيستامين، لازم تعطوه أنتي هيستامين. تمام. طيب. زي ما حكينا كمان الأزمة ممكن تسبب عندنا دراي كف، كمان عندنا زي السموكينج، الدخان، يعني كثير هذا ممكن يسبب أحا يعني من الدرجة الأولى حتى. تمام. فهذا إحنا في عنا كثير يعني إيش التريتمنت تبعت الكف، سواء كانت حكينا بالنون فارما أو بالفارما. حكينا النون فارما هم البروسيجرز اللي نعملهم إنه ما بيتطلبوا نستخدم دواء معين. تمام. وإنما إنه زي عادي أشياء عادية، مثلا زي ريهايدريشن، مثلا إنه نشرب مي، نضل نشرب مي. وما بعرف إذا جربتوها، ولكن يعني كثير تزبط، لأنه أول ما تيجوا بتحسوا انكم بدكم تسعلوا لما تشربوا مي بتحسوا زي كأنها المي هدت السعل شوي. تمام. واصلا بتناسبنا بدراي كف. ليه؟ لانه في عنا اصلا سبب دراي كف ايش؟ انه عنا هي ناشفة، فإنه المقدار المي الموجودة كتير قليل. فإذا شربنا مي هذا الشيء رح يعالج لنا شوي. فدائما إحنا بنبلش من نفارما، بعديها إذا ظل الوضع إنه لساتنا بنقح وكتير صعبة وهيك، بندخل على الفارما. تمام. ممكن ناخذ زي لوزنجز. اللوزنجز تشبه زي مبدأ الستبسلز، يعني انه زي ملبسه وهيك زي بتطر الحلق وهكذا. ممكن تفيدنا الهوت درينكس، المشروبات الساخنه. مثلا ممكن نحط زي مي دافيه مع عسل مع زنجبيل وهكذا، ممكن تزبط. مثلا نعمل غرغره مثلا، كثير بتزبط هاي الاشي يعني. هذا بالنسبة للنون فارما بروسيجر. أما بالفارما بيكون عندنا زي يعني أدوية اللي بنعالج فيها دراي كف تختلف عن الأدوية اللي بنعالج فيها الويت كف. تمام. مثلا بالدراي كف بدنا نحتاج انتي تاسيف، هلا رح نحكي عنهم. اما بالويت كف لا، نحن رح نحتاج يا ميوكولايتيك او اكسبكتورانت. اكسبكتورانت مقشع. تمام. ميوكولايتيك زي هو مذيب للبلغم. تمام. فهلا رح نبلش بادويه الدراي كاف. ادويه الدراي كاف اللي هم انتي تاسف حكينا في عنا تو ايجنت للدراي كاف، يا بيوتامايريت يا ديكستور ميثورفان. تمام. هلا البيوتامايريت والديكستور ميثورفان هدول الاثنين من مشتقات الكوديين. فالبيوتامايريت كثير آمن وبنقدر نستخدمه للأطفال وللحوامل، ولكن الديكستور ميثورفان لا، ما بنقدر نستخدمه للأطفال، وما بنقدر نستخدمه حتى لكبار بالعمر. تمام. وخصوصا في عنا أدوية دواء النوكف مثلا اليونيفيد، هدول بتعرفوا قد ايه انه ممكن يسبب عندنا مثلا في ناس بيجوا مثلا باخذ اليونيفيد واذا بيكون عليه دي ام معناه هو اللي فيه ديكستور ميثورفان. تمام. وهذا كثير في ناس بيجوا يعني باخذوه عشان يتعاطوا، لانه يعني هو من مشتقات الكوديين، ولكن هو لسه بيكون أخطر من البيوتامايريت. تمام. فعشان هيك مش كثير بنفضل نعطي مثلا مرضى الضغط، نعطي الكبار بالعمر نوك أوف مثلا، وإنما لا، خلونا نتخذ الطريق الآمن ونعطيهم بيوتامايريت. تمام. هلا طبعا رح نحكي عن الهيربال ميديكيشن. في كثير رح تلاقوا في أدوية بتكون أعشاب يعني، وهاي الأدوية يعني كثير من أدوية الأحا بتكون أعشاب، فرح نحكي عنها. تمام. فإنه أكيد في عندنا هيربال ميديكيشن رح يعالج لنا دراي كف أو الويت كف. وعادة الهيربال ميديكيشن بيكونوا مختصين إنه بالاثنين، يعني بيعالجوا لنا الشغلتين سواء دراي كف أو ويت كف. تمام. فمن أدوية البيوتامايريت عندنا زي السينيكود، عندنا زي السولوماكس، وعندنا زي الدرايكود. تمام. وعندنا كمان إذا بتلاحظوا السينيكود في منه كمان بيجي دروبس. تمام. فلما يجي دروبس
وهذا دليل على انه هو امن انه نستخدم البيوتاميرات، انه انه استخدام البيوتاميرات هو امن للاطفال. تمام، لانه حتى بنقدر نستخدمه للاطفال يعني الصغار كثير اللي يكون عمرهم بالاشهر، فبنقدر نستخدم لهم السينيكود دروبس مثلا. تمام. هلا كمان في عنا زي ما حكينا السولوماكس، عنا دراي كود، وعنا كمان الرابي كود، بس انا نسيت احط صورته. تمام، هذا بالنسبه للويت كاف، قصدي الدراي كاف. وزي ما حكينا ديكستور ميثورفان في منه كمان بيجي زي نو كاف، في زي اليونيفيد، هذول بزبط للديكستور ميثورفان. هلا بنقدر احنا مثلا كانه مثلا عمر 20 وفوق مثلا او 18 وفوق مثلا نقدر نستخدمهم، ولكن هم لا يفضلوا المرأة الحامل أو بالناس الكبار بالعمر. تمام، مش كثير بنفضل، احنا دائما بنروح على أأمن إشي. تمام. هلا بالنسبة للويت كوف عندنا حكينا زي تنين، انه ميوكولايتك انه عندنا زي ميوكولايتك وعندنا زي الاكسبكتورانت. تمام. هلا الميوكولايتك بيكون انه هو ايش بيعمل بريك داون، يعني بيكسر الروابط تبعت البلغم، زي بيكسر الروابط تبعته، فانه زي يعني بيذوب البلغم كامل. تمام. فهذا بيساعدنا انه البلغم بصير مش ستيكي، يعني ما بيكون ملزق، وانما يعني انتم بتعرفوا انه احنا لما نكون عندنا ويت كف بيكون الميوكس زي كانه ستيكي، زي كانه ملزق مش قابل يروح. تمام. فالميوكولايتك بيجوا بيعملوا زي بريك داون، يعني بيجوا بيكسروه فبيذوبوه اصلا، بيذوبوه تذويب، وهذا الاشي بيخليه ليس ستيكي، بيبطل ملزق كثير. تمام. فعندنا ثلاثة ايجنتس، عندنا زي الامبروكسول، برومهيكسين، والاردوستن. هلا في مبدأ اسمه البرودروج، ما بعرف اذا مر عليكم لانه في من اكثر من سنة قاعد عم بيحضرني، ولكن البرودروج معناه انه احنا عندنا دواء معين. تمام. هو الاكتف، ولكن لاسباب معينه، مثلا انه مثلا الطعم تبعه ما بنستسيغه مثلا اذا بلعنا الحبه مثلا، او مثلا هو مش كثير ستيبل جوا، انه ستيبل لحاله مثلا، او مثلا مش مثلا هو ووتر سوليبل كتير، فانه ما راح يقدر يعمل ابسوربشن، ما راح يقدر يعمل برميشن للسكن، لانه السكن تحتاج لشيء هيدروفوبيك مثلا. ف يعني لعده اسباب بنيجي بنعمل شيء اسمه برودراج. برودراج انه احنا بنعطي الدواء على شكل، مثلا البرودراج هون الامبروكسول، احنا بنعطي الدواء على شكل امبروكسول، وهذا الامبروكسول بيروح للكبد وبيروح يعني بيتحول من الامبروكسول للبرومهيكسين. فالامبروكسول هو الان اكتف، والبرومهيكسين هو الاكتف، فهو البرومهيكسين هو اللي رح يعطينا الافكت، هو رح يعطينا التاثير. تمام. يعني بس عشان تفهموا فكره البرودراج، واذا في حدا ما فهم يرد يوقفني عادي. تمام. فزي ما حكينا الامبروكسول هون هو بيكون زي البرودراج. هلا الامبروكسول ما بنقدر نستخدمه لعمر اقل من سنتين. تمام. زي ايش عندنا ادويه بالامبروكسول، اشهر دواء طبعا للدرايك للويت كاف ميوكوسولفان، كثير يعني نمبر 1، حتى بكل الصيدليات بيبيعوا ميوكوسولفان كاول دواء للويت كاف. تمام. عندنا بالميوكوسولفان اذا شايفين هون بيجي عندنا زي كابسولز، وعندنا كمان زي شراب. تمام. هلا الكابسولز بناخذها مره باليوم. تمام، تكون حبه باليوم، وكمان هي حتى هي لونج اكتنج، يعني بضلها تشتغل على فتره طويله. تمام. عندنا كمان غير الميوكوسولفان عندنا زي الامبولار، عندنا زي الفلوبايرون، وهكذا. هذا بالنسبه للامبروكسول. بالنسبه للبرومهيكسين، البرومهيكسين عندنا زي السلفكسن، عندنا زي رياكسن، وعندنا زي الميوكولايت. تمام. هلا عندنا كمان الثيرد ايجنت هو الاردوستين. تمام، هو هو ميوكوتك. تمام، بنسميها او بنلفظها يعني هيك. هلا قبل ما ادخل بالاردوستين شوي بدي احكي لكم عن شغله، اللي هي لما يكون مثلا، هي هون بدي اوريكم مثلا بالميوكولايت، شايفين هون ايش مكتوب؟ الكحول فري وشوجر فري. تمام. هلا الالكحول فري وشوجر فري بايش رح يفيدونا؟ هلا هون بيجي انه شطاره الصيدلاني انه يعرف هذا الدواء هل يصلح لمرضى الضغط مثلا او مرضى السكري. هلا بادويه الاحى بدنا نفرق انه او بدنا نهتم بالادويه اللي فيها بزبط يعني ياخذوها مرضى الضغط، او بزبط ياخذوها مرضى السكري. على ايش بنعتمد؟ دائما الادويه اللي بيكون فيها الكحول
ما بصير نعطيها لمين؟ لمرضى الضغط. والأدوية اللي بيكون فيها شوجر ما بصير نعطيها لمرضى السكري. فأنا لما يكون عندي مكتوب على الدواء شوجر فري، معناه إنه أنا بهذا الدواء ما عندي شوجر، يعني ما عندي زيرو شوجر. تمام. فعشان هيك بقدر استخدمه لمرضى السكري. اذا كان مكتوب عندي الكحول فري، معناه انه ما عندي الكحول، فبقدر استخدمه لمرضى الضغط. تمام. فمثلا انا هنا الميوكولايت، هل بقدر استخدمه لمرضى الضغط ومرضى السكري ولا لا؟ حدا بيقدر يجاوبني؟ نعم، يس فهذا ممكن. يس، شكرا جزيلا. يس، هذا استخدمه لانه زي ما حكينا الكحول فري وشوجر فري. ولكن مثلا تعالوا هنا نشوف، هون صراحه مش كثير مبين بالميوكوسولفان، ولكن الميوكوسولفان فيه الكحول، يعني هو مش الكحول فري، هو فيه الكحول. فالميوكوسولفان مثلا ما بنقدر نستخدمه لمرضى الضغط. تمام. فانه ضلكم منتبهين على هاي الشغله، اذا شفتوا شوجر فري او الكحول فري اعرفوا انه هذا بزبط لمرضى الضغط ولمرضى السكري وهكذا. هلا هذا بالنسبه للامبروكسول البرومهيكسين. هلا عندنا كمان الاكسبكتورانت. الاكسبكتورانت اللي هو المقشع. تمام. هلا المقشع ايش هون رح يشتغل؟ كيف رح يشتغل؟ رح يعمل لنا ثينينج للميوكس، يعني رح يخلي هلا احنا بالويت كف الميوكس عندنا بيكون ثك. تمام. يعني بيكون عندنا زي سميك، يعني هيك بيكون كثير وسميك. تمام. فاحنا الاكسبكتورانت كيف رح يجي يشتغل؟ رح يخليه ثن، رح يرفعه قد ما بيقدر، بحيث انه يقلل منه ويرفعه قد ما بيقدر. فهذا الاشي رح يساعدنا انه رح يقلل لنا الشست كونجستشن، وهذا الاشي رح يخلي لنا الميوكس الاستيكي. تمام. ايش في عندنا اكسبكتورانت او مثال على الاكسبكتورانت؟ عندنا زي الجوايفنسن. الجوايفنسن عندنا الدواء تبعه هو النيوسينكس. تمام. تقريبا فيه هي شكله كثير ممتاز، وبنستخدمه مرتين او حبتين باليوم. تمام. هلا في كمان ادويه تانية طبعا، يعني هدول الأدوية بس في مثلا هذا الدواء بس فيه جوايفنسن، ولكن في كتير أدوية بيكون فيها مثلا زي كومبينيشن. يعني مثلا رح تلاقوا مثلا عندنا زي إذا بتعرفوا البنادول اول ان 1 اللي بيكون لونه اورنج. تمام. هذا مثلا بيكون فيه جوايفنسن، وبيكون فيه باراستامول، بيكون فيه اكثر من شيء. فدائما يعني هاي الاشياء بتيجي ككومبينيشن مع اكثر من شيء. فمثلا بمثلا بنادول اول ان 1 بتعرفوا ان احنا بنستخدمه لاكثر من شيء، للرشح، للاحا، لكل شيء. فهو زي عامل اول ان 1. فمن ضمنه في الجوايفنسن، فهو رح يشتغل لنا على الاحا مثلا. عشان هيك البنادول اول ان 1 بزبط نستخدمه للناس عندها احا مثلا. تمام. فانه ضلكم مركزين انه هاي الادويه ما بتيجي انه بس لحالها بدواء واحد، لا، عادة بتيجي از كومبينيشن. وكثير بتلاقوا في من ادويه الاحا بتيجي معها انتي هيستامين بنفس الدواء. تمام. فهذا رح يساعدنا. هلا رح نذكر كم من دواء هيك فيه كومبينيشن ان شاء الله. طب نيجي للهيربال ميديكيشن. الهيربال ميديكيشن بدنا نركز على ثلاث مكونات. تمام. بدنا نركز على ثلاث اشياء. هلا بدنا نركز على الاي في واي ليفز، بدنا نركز على الثايم ليفز، بدنا نركز على الليكورايس. تمام. هلا الاي في واي ليفز هي نبته معينه. هاي كثير راح تلاقوها بالصيدليات، يعني حتى شكلها كتير مميز. هيها شايفين عند البرسبان هذا شكل هاي النبتة. هاي النبتة هي الاي في واي. تمام. هلا هاي النبتة كتير يعني كتير مهمة، او كتير بتساعدنا بكتير اشياء. يعني اول اشي بتعمل لنا دايليت للبيونكلز، بتعمل زي توسيع للقصبات. تمام. فهذا الاشي بيوسع لنا الاير ويز، بيوسع لنا القصبات وهكذا. بتعمل زي موسترايزرز للاير واي. فهذا الإشي من خلال إنه بزيد عنا السيرفاكتنت، فبالتالي بيعمل عنا سوثينج للدراي كف. فعشان هيك رح يفي الاي في واي ليفز كثير رح تساعدنا بالدراي كف. تمام. كمان ايش رح تعمل لنا؟ كمان بتعمل لنا ليكوفاي للميوكس. تمام. بتعمل لنا ليكوفاي للميوكس. عشان هيك مثلا كمان بتساعدنا بالويت كف. فهذا دليل على انه انا لما حكيت لكم انه ادويه الهيربال ميديكيشن عاده يعني بيعالجوا لنا النوعين، بيعالجوا لنا الدراي كف والويت كف. كثير يعني عشان هيك كثير مثلا بتلاقوا البروسبان، الجوسبان كثير كمان بنباعوا بالصيدليات. لانه كثير في مثلا ناس يعني بيجوا بيطلبوا مثلا دواء احا، بس ما بيعرفوا يعني كيف يوصلوا للصيدلاني انه انا احتي مثلا ناشفه، او احتي معها بلغم مثلا،
أو ما بيقدروا يحددوا هل هي ناشفة ولا مع بلغم. عشان هيك خلص، عشان نضمن إنه الدواء اللي نعطيهم إياه خلص بيعالج الشغلتين، نعطيهم مثلا زي أدوية الأعشاب. فكتير بتلاقوا بروسبان كتير مثلا بينباع، الجوسبان كتير بينباع، الليبلاب كتير بينباع، وهكذا. تمام. هذا بالنسبة للآي في واي ليفز. الثايم هلا هو برضه بيعمل لنا سوثينج للدراي كف، برضه بيساعدنا بانه يعمل لنا اليمينيشن للميوكس، زي بيعمل خروج للميوكس، يعني بيطلعه من الحلق يعني او من الصدر. تمام. فعشان هيك برضه رح يساعدنا بالبوث دراي كف اند برودكتيف كف اللي هي مين؟ اللي هي الويت كف. تمام. عندنا اخر شيء الليكورايز. تمام. الليكورايز كمان بيساعدنا لانه هو كمان بيشتغل از اديميولسنت، وكمان يعني ايش نقصد بديميولسنت؟ يعني هو زي رح يعمل كوتينج للحلق. تمام. من خلال الميوسيلج. تمام. وهذا الشيء يعني رح يساعدنا برضه. كيف بدي افهمكم اياها يعني؟ اعتبروها انه بيشتغل زي مبدأ الاكسبكتورنت. تمام. انه بيعمل ثيننج للميوكس، فبالتالي بيخليه ليس ستيكي، انه من خلال الطبقه اللي عملها بيخليه ليس ستيكي، فبالتالي بيساعدنا بانه الميوكس يطلع. تمام. انه يصير في عندنا كلير للميوكس، ببطل موجود. فهاي كمان الليكورايز ممكن تساعدنا كثير مثلا بالويت كف. تمام. ولكن بدنا ننتبه مثلا انه اي دواء فيه ليكورايز ما بصير نعطيه لمرضى الضغط، ما بصير، لانه اصلا الليكورايز بيزيد من الضغط الدم. تمام. فانه ما بصير نعطيه مع مرضى الضغط. هلا انا نرجع لهدول الادويه، بس اعطوني ثانيه بطلع لكم الشغله بس. تمام. زي ما حكينا هلا بدكم تعرفوا مثلا انه كمان الثايم ما بصير ينعطى للحامل، الزعتر ما بصير ينعطى للحامل. مثلا عندنا دواء مش عارفه مش موجود هون، وانا شكلي نسيت احطه، اسمه برونشيكم. البرونشيكم مثلا ما بزبط مثلا اعطيه للاحة الناشفه. هلا هدول رح احكي عنهم للاخر، بس بديش اضيعكم. فزي ما حكينا هون رح نحكي عن الاي في، ورح نحكي عن الثايم وعن الكورايز، حكينا عنهم. فايش في هي هون؟ تعالوا نشوف الادويه الهيربل الموجود بالصيدليات عاده. زي عندنا الهيلكس، عندنا الاي في كالم، عندنا البروسبان، هاي الاي في واي. شفتوا قد ايه في كثير اي في واي؟ يعني كثير اغلب الادويه بيكون فيها اي في واي، زي الليبلاب، الدايلاماك، مثلا عندنا زي الهيدرال، برونكير، دايلوتس. تمام. هذول كلهم من أدوية الموجودين عندنا للشغل للنوعين، سواء دراي أو ويت. تمام. هلا في أدوية بيكون فيها عسل كمان. تمام. فالعسل برضه رح يساعدنا، بيساعد كمان عشان يرفع المناعة، بيساعد عشان يرطب الرئة، وبيساعدنا كمان عشان الويت كف والدراي كف. تمام. بس بدنا ننتبه مثلا انه العسل مثلا ما بصير نعطيه لاقل من عمر السنة، ان لاقل من سنه ما بصير نعطيه عسل. تمام. لانه الجسم ببلش يشوفه كاز اتوكسين، فانه بصير في عندنا اوتو اميون، يعني زي يعني بصير في عندنا زي ريسبونس، اوتو اميون ريسبونس. تمام. كمان في عندنا اللهم صل على سيدنا محمد، الدايناماك. كنت بدي احكي عنه شغله، انه الدايناماك كمان ما بصير استخدمه لمرضى، ما بصير اعطيه لاي حدا معاه ضغط. تمام. الدايناماك اللي هو هيو هذا بالنص ما بصير استخدمه لاي حدا معاه ضغط. تمام. لانه فيه كمان ثايم. طيب قصدي ليكورايز، سوري. طيب خلونا هلا نشوف في عندنا ادويه معينه اذا عمر اقل من 12 اقل من 12 شهر، يعني اقل من سنه. ايش في ادويه ممكن اعطيه؟ زي عندنا مثلا جوسبان مناسب، البروسبان مناسب، الاي في كالم اي شيء فيه اي في برضه مناسب، الليبلاب مناسب. عندنا كمان السينيكود للدراي كاف برضه كثير مناسب، لانه حكينا بيجي منها از ادروبس. تمام. طيب هذا بالنسبه للادويه الاحة ومع بلغم. يعني لخص لكم أهم الأدوية اللي بتنباع بالصيدليات وهيك. لسه في كتير أدوية غيرهم طبعا، ولكن معظم الأدوية الثانية بيكون في لها استخدامات أخرى غير الأحة، وإنما إنه بيكون مثلا للجهاز التنفسي، مثلا إنه زي بيعمل ريلاكسيشن للجهاز التنفسي. فإنه كثير مثلا من أدوية الأزمة مثلا بنقدر نعطيهم إنه يعني زي بيصلحوا لنا او بيساعدونا بالكف مثلا. فهيك فكتير رح تلاقوا لسه في ادويه ما حكينا عنها، بس لانه اهم الادويه اللي بتنباع بالصيدليات رح احكي عنها.
تمام. هذا بالنسبة للكف. أي حدا عنده سؤال بيقدر يقاطعني ويسأل. تمام. هلا نبلش بالأنتي هيستامين. الأنتي هيستامين قبل ما أبلش فيه بدي أحكي شوي عن الألرجي والحساسية. هلا إيش هي الحساسية؟ الحساسية إنه هي عبارة عن ريسبونس من الإميون سيستم. يعني هي عبارة عن زي استجابة من الجهاز المناعة، تمام، اللي عندنا بالجسم. ليه صار في عنا استجابة من جهاز صار في عنا استجابة من جهاز المناعة؟ لأنه صار في عنا فورين سبستانس دخل عنا عن الجسم. يعني صار في عنا زي جسم غريب دخل على الجسم، عشان المناعة تستجيب وتدافع عن حالها بتروح تعمل لنا ألرجي. تمام. بتعمل لنا انفلاميشن. فعشان هيك مثلا هاي الفورين سبستانسز زي ايش ممكن تكون عندنا؟ اللي بنسميها الرجنز. ممكن يصير عندنا زي الغبار، زي مثلا الشجر. مثلا كثير في ناس بيكون عندها حساسيه من الشجر. يعني من اي شيء ممكن يكون في عندك حساسيه منه، هذا الاشي ممكن يكون as a foreign substance وبدخل على الجسم. المناعه بتعمل عندنا زي دفاع، يعني زي حركه دفاعيه عشان انه هدول الفورين سبستانس. تمام. فهلا هدول الالرجنز هدول بيدخلوا على جسمنا نسميهم انتيجين. تمام. هدول لما يدخلوا الاميون سيستم رح تعمل عنا بروديوس شيء اسمه انتي بوديز. تمام. فلما انا هيك يصير في عندي انه الجسم افرز انتي بوديز، وعندي دخل على الجسم الانتيجين، التفاعل اللي رح يصير بين الانتيجين والانتي بوديز هذا رح يسبب لنا هذا رح يسبب لنا انه يصير في عندنا ريليز للهستامين. تمام. رح انه زي ينتج ماده، هاي الماده بنسميها الهستامين. هاي الهستامين هي المسؤوله عن الاعراض التحسس اللي بتصير عندنا. تمام. فعشان احنا نمنع الاعراض التحسس اللي عندنا بدنا شيء يشتغل عكس الهستامين، او شيء يعمل لنا بلوك للهستامين، او شيء يقلل لنا من الهستامين. فعشان هيك بنستخدم شيء اسمه انتي هستامين. تمام. طيب في زي ايش عندنا اعراض حساسيه؟ مثلا عندنا زي او خليهم رح نحكي عنهم هلا هون بالكوزز رح نحكي عنهم. خلينا نمشي بالترتيب هون. هلا فالانتي هيستامين هم عباره عن drugs that reduce or eliminate للهستامين. تمام. فالهستامين هو بنتج نتيجه صار في عندنا تفاعل بين بين الانتي بودي والانتيجين. يعني بين الالرجين وبين الاميون سيستم. الانتيجين تبعون سوري الانتي بودي تبعون الاميون سيستم. تمام. فعشان هيك صار في عنا هيستامين. هلا في هدول اللي هم الهيستامين نطلق عليه H1. تمام. هو زي اختصاره H1 ريسبتور. فالاتش في عندنا بالجسم H1 و H2 و H3 هذول كلهم هيستامين، ولكن ايش بيختلفوا بانه وين موجودين بالجسم، وعلى اساس وجودهم بالجسم بعطونا تاثيرات غير. يعني ال H1 مثلا، ال H1 هو عبارة عن هيستامين. مثلا هو بيكون مثلا في له ريسبتور موجودين بالسموث مسل، موجود بالاندوثيليال سيل، بالسي ان اس، انه باغلب الاماكن. تمام. هدول المسؤول عن انه يعمل لنا الحساسية او عن الالرجيز. تمام. اما ال H2 مثلا، ال H2 لا موجودين بالمعدة، وهدول مسؤولين انهم يزيدوا عنا حموضة المعدة. تمام. فعشان هيك اذا يعني احنا حنحكي عنه باللقاءات الثانيه، انه لما يصير في عندنا زياده بحموضه المعده احنا رح نعطي H2 بلوكر. تمام. زي الفاموتادين مثلا. فعشان هيك احنا بدنا نيجي نعمل بلوك لل H2 اللي هو الهستامين، ولكن انه هو H2. فانه رح نعمل له بلوك، فرح يقلل لنا من حموضه رح يقلل لنا من الحموضه، فهيك رح يقلل لنا من الحرقه وهكذا. تمام. مثلا ال H3 موجودة عادة بالسي ان اس، ولكن ما عليها كتير لسه دراسات وشغلات زي هيك يعني، فبدناش نخوض فيها. فالمهم انكم تعرفوا عن ال H1 وال H2. تمام. كل واحد له اماكن مختلفة فبعطي افكت مختلفة، فحتى ادويته رح تكون مختلفة. تمام. تمام. طيب هلا ايش في عنا؟ احنا ليش بنستخدم انتي هيستامين؟ زي ما حكينا احنا بنستخدمه عشان يمنع الحساسية. طب الحساسية من ايش ممكن
تيجي، يعني إيش أسباب الحساسية مثلا ممكن تيجي. زي عندنا الألرجيك الرهاينيتس اللي هي بيكون التهاب الأنف التحسسي. تمام. عادة بيكون إنه عندنا برد مثلا، صار مع الشخص برد أو معاه حمى وهيك، فأعطانا زي الألرجيك رهاينيتس. من ضمن مثلا بسبب عندنا زي راني نوز، بيخلي إنه زي بنسميها العيون الدامعة، بصير في عنا سنيزنج وهكذا. هاي كلها من أعراض الحساسية. تمام. مثلا عندنا كمان الالرجيك كونجكتيفايتس، زي بيكون عندنا يعني زي حساسيه جوا العين. تمام. مثلا عندنا الحساسيه اللي بتيجي انه بيصير في عندنا زي الشرى والحكه وهدول الشغلات اللي بيكون لهم علاقه بالسكن، انه بصير في عندنا زي بقع حمراء وشغلات زي هيك يعني. تمام. الشرى اللي بنسميها يورتيكاريا او ارتيكاريا، صراحه ما بعرف اذا قراتها صح. عندنا كمان زي الانجو اديما، ما بعرف اذا بتتذكروا بالانجو اديما، ذكرناها مع ادويه الضغط، ذكرناها مع الاس انهبيتورز ومع الاربس، وحكينا انه الانجو اديما هي عباره عن سيفير الرجيك رياكشن، انه حاله تحسس شديده بتصير انه زي في عنا انتفاخ بمنطقة الوجه، وخاصة عند الشفتين، وهي بمنطقة الوجه يعني، وخاصة عند الشفتين. فعشان هيك مثلا هاي برضه حالة تحسس شديدة بنقدر نعالجها بالانتي هيستامين مثلا. وحكينا مثلا الناس اللي معهم انجي اديما ما بصير نعطيهم اس انهبيتور، وما بصير نعطيهم اربس، خلوها ببالكم. تمام. عندنا زي كمان الانافايلاكتيك شوك، برضه هي عباره عن سيفير الرجيز. عندنا زي مثلا بنقدر نستخدم الانتي هيستامين مثلا للسيديشن. ليه بنقدر نستخدم الانتي هيستامين للسيديشن؟ لانه معروف، اذا بتعرفوا دائما اي حدا بده يسال عن دواء حساسيه بيسال هل هذا الدواء بينيم ولا لا. ففي من ادويه الحساسيه في ادويه بتنيم. فالشخص اللي بيكون اصلا يعني مش عارف ينام او عنده مشاكل بالنوم وهيك، ممكن ياخذ انتي هيستامين ويروح ينام وراها. تمام. فبنقدر نستخدم يعني الانتستامين لهذا الغرض. ومثال على الدواء مثلا عندنا زي البرياكتين. تمام. فزي ما حكينا انه هاي بتكون انه عادة اهم الاستخدامات للانتي هيستامين. هلا في هون معلومة إنه الأنتي هيستامين بس نستخدمها ل10 أيام، ما بيصير نستخدمها نضل أكثر من 10 أيام. تمام. أصلا أكثر حدث يعني أكثر حالة تحسس يعني ممكن تيجي ما بتستمر أكثر يعني من 10 أيام، أكثر من 10 أيام يعني. تمام. نسيت أحكي كمان، في كمان مثلا عندنا حالات تحسس بيكون سببها أدوية. حدا ممكن يذكر لي إيش في دواء هيك كتير مشهور إنه بالحساسية تبعته مثلا؟ حدا بيعرف؟ حكيناه بالمحاضرة الماضية على فكرة، باللقاء الماضي لما حكينا على الأنتيبيوتيك. هي كمان هنت. زي البنسلين، صح؟ مش حكينا عن الناس اللي باخذوا بنسلين أو باخذوا سيفالوسبورين إنه ممكن يكون في عندهم حساسية من البنسلين ومن السيفالوسبورين؟ فهاي برضه من حالات التحسس مثلا، إنه اللي بتكون ناتجة من أدوية. مثلا في ناس بتعرفوا انه بيكونوا عندهم انه حالة تحسس من الباراسيتامول. انا بعرف وحدة بيكون عندها تحسس من الباراسيتامول، فما بتقدر تاخذ باراسيتامول بالمرة. فانه كثير امراض ممكن يعني درجة اختلاف الاعراض تبعت الحساسية من كل شخص لشخص كتير بتختلف. يعني مش انه كل الاشخاص عندهم نفس الحساسيه او عندهم نفس الحساسيه من اغلب الاشياء مثلا. يعني مثلا انا عندي حساسيه مثلا من البسه، اي حدا بيكون ماسك بسه مثلا وبعديها سلم علي او اشي فورا بصير في عندي حساسيه منها. انه زي انه بصير في عندي اشي زي هيك زي بقعة حمراء يعني هيك فوق الركبة بتصير عندي. فمثلا كل حدا بيكون عنده ردة فعله للحساسية بتكون شكل. طيب، من السايد افكتس او الاثار الجانبيه اللي ممكن يسببوها الانتي هيستامين، عندنا زي دراي ماوث، جفاف الفم، عندنا زي الكونستيبيشن، امساك، عندنا زي انه تغير بالرؤيه، عندنا واهم وحده اللي هي دراوزنس، اللي هي انه زي دوخان. هذا الشيء اصلا تقدر يعني تربطوه مع السيديشن. تمام. فالانتي هيستامين بنقسمه ل تو جنريشن، عندنا فيرست جنريشن وسكند جنريشن. الفيرست جنريشن عادة بيكونوا أقوى، بيكونوا هم إنه سترونج. وحكينا المرة الماضية بالأنتيبيوتيك، حكيت لكم
أول ما تسمعوا كلمة سترونج مع إيش تربطوها؟ اربطوها إنه أي إشي بيكون سترونج معناه إنه إله هاي سايد إفكتس. تمام. فالفيرست جنريشن صح هم سترونج ولكن إلهم هاي سايد إفكتس على عكس السكند جنريشن. تمام. الفيرست جنريشن كمان ممكن يسبب عنا سيديشن، هم اللي بيسببوا لنا يعني هم اللي بينعسوا. تمام. ناخدهم مرتين باليوم، وممكن يساعدونا كمان بالموشن سيكنس. والدواء اللي بيساعدنا بالموشن سيكنس انا حاطته تحت اللي هو هذا الهيستازين اللي هو البروميثازين، هذا بيساعدنا بالموشن سيكنس. تمام. الموشن سيكنس هو زي دوار، لما انا يصير في عندي لما اتحرك بيصير في عندي زي دوار وهيك، فانه هاي بنسميها بالموشن سيكنس. وين اختفت؟ اوكي تمام. فايش في عندنا كمان؟ الفيرست جنريشن بيقدروا يعبروا البلاد برين بارير. بتعرفوا ان بلاد برين بارير هو زي بارير موجود في البرين، وهو يعني الادويه اللي بتشتغل على البرين تقدر تمرق من هذا البلاد برين بارير. تمام. فالفيرست جنريشن بيقدروا يشتغلوا على البلاد برين بارير، وهذا اللي بيفسر لنا انه احنا بنقدر ننام، انه بصير في عندنا سيديشن. تمام. ليش بصير في عندنا سيديشن؟ لانه بيقدروا يعبروا البلاد برين بارير اللي هو بي. او اما السكند جنريشن مثلا لا، ما بيقدروا يعبروا البلاد برين بارير، ما بيسببوا النوم، ما بينعسوا يعني، وبنستخدمهم مره باليوم. تمام. هلا ايش في عندنا ايجنت او اكزامبلز على الفيرست جنريشن؟ عندنا زي كلورفينايرامين، هذا ركزوا عليه كثير منيح. كلورفينايرامين، الساكليزين، الدايفينالهيدرامين، المسليزين، بروميثازين. تمام. عندنا السكند جنريشن زي الستريزين، اللوراتادين، الفيكسوفينادين، وعندنا كمان ليفوستريزين. طبعا اغلب الادويه اللي موجود منها آلاف الأنواع بالصيدليات يعني هي من أدوية السكند جنريشن عادة، يعني كثير بتلاقوا منها أدوية بالصيدليات، وهي أكثر الأدوية كمان اللي تستخدم أو اللي بتنباع برضه أدوية السكند جنريشن صراحة. هلا الكلورفينايرامين اللي هو مين؟ الأليرفين. دواء الأليرفين معروف كثير خصوصا الأمهات اللي عندهم بيكونوا بيبيز ولسه صغار وهيك، أو بيجننوهم وهيك، أو حتى لعمر يعني 4 5 سنين يعني، وبيجننوهم ومشيبين راسهم للأمهات. إيش بعطوهم؟ معلقة أليرفين وخلص بيروحوا بيناموا وهيك بيرتاحوا الأمهات. فهذا ركزوا عليه يعني الكلورفينايرامين. تمام. فهو احنا بنقدر نستخدمه بالبريجننت وومن، بالمرأة الحامل بنقدر نستخدمه. تمام. وكمان بنقدر نستخدمه للأطفال أكبر من ثلاث أشهر. فإنه أي طفل أكبر من 3 أشهر بقدر أعطيه ألرفين، وبقدر أعطيه بصير ينام، وبقدر أرتاح من مشاكسته ومن شغبه. تمام. فطبعا كل عمر بيفرق بالدوز تبعيته، فمثلا من عمر 3 ل5 أشهر بعطيه 5 ملغ مرتين باليوم. ليه؟ لأنه كلورفينايرامين حكينا هو من فيرست جنريشن وبيكون نعطيه مرتين باليوم. تمام. او نقدر اما الاكبر من 12 سنه نعطيه 8 ملغ توايس ديري، او بقدر اعطيه ضعف الدوز ولكن مرة. يعني بقدر أعطيه يا 8 ملغ توايس ديلي أو 16 ملغ وانس ديلي. تمام. أدوية على سوري أنا هون كاتبة كلورفينيكول، قصدي كلورفينايرامين. كلورفينا كلوروفينايرامين صح. زي مين؟ زي الألرفين، وزي عنا كمان الأناليرج. برضه هدول يعني تنين بتقدر تلاقوا منهم زي شراب يعني، وخصوصا للأطفال. تمام. عندنا كمان مثال زي الدايميثينادين. تمام. هذا برضه المشهور عليهم زي الفينيسيل وزي البيديافاست، برضه للأطفال. كيف بنستخدمهم؟ بهمني هون تعرفوا كيف طريقة الدوز، كيف تحسبوا جرعتهم وكيف ياخدوهم. طبعا هو هذا من الفيرست جنريشن فمعطيه توايس ديلي. طب كيف نحسب الجرعة؟ 1 دروب لكل 1 كيلوغرام. يعني كان الطفل وزنه 5 كيلوغرام، فبالتالي قد ايه بعطيه 5 ملغرام. تمام. او سوري 5 دروبس. تمام. بعطيه 5 دروبس توايس ديلي. هذا بالنسبة للدايميثينادين. نيجي للفيكسوفينادين. الفيكسوفينادين هذا للسكند جنريشن، ما بنعس. تمام. ولكن ما بقدر استخدمه للبريجننسي، ما بقدر استخدمه لحدا حامل. زي ايش عندنا؟ زي عندنا الفينادكس، زي عندنا التلفاست. تمام.
وهذا طبعا حكينا بنستخدم مرة باليوم وما بنعس. اللوراتادين والديسلوراتادين. هلا هون بدي أرد أجيكم على مبدأ البرودراج. تتذكروا مبدأ البرودراج اللي حكينا عنه قبل شوي تبع الأمبروكسول برومهيكسين بالويت كوف. نفس الشيء هون. اللوراتادين هو البرودراج، لما يدخل الجسم رح يتحول لديسلوراتادين. تمام. هلا هو الديسلوراتادين هو كتير أسرع، يعني بيعطينا الإفكت بشكل أسرع. تمام. فبقدر اخده كلوراتادين وبقدر اخده كديسلوراتادين. طبعا اللوراتادين هو امن من الديسلوراتادين، بحيث انه امن للحامل. فمين بقدر اعطيه للحامل؟ اللوراتادين. مين ما بقدر اعطيه للحامل؟ الديسلوراتادين. تمام. أمثلة على اللوراتادين عندنا زي كلارا، هيستال، تيدلور، لوراتان، كلاريتين. تمام. وحتى إذا بدكم كمان إنه عشان تكونوا إذا أنتم ناسين مثلا هو second generation ولا first generation، أغلب الأدوية بيكونوا كاتبين عليهم إنه non sedating لونج اكتنج، فبتقدروا تعرفوا انه من لونج اكتنج نون سيديتنج انه هو السكند جنريشن. وحتى امريكا كمان بيكونوا كاتبين لكم عليه قد ايه تاخذوه، مثلا وانس ديلي زي هون لارتان مثلا. تمام. هي حتى هون هي بالهيستال حاطين واحد وديلي يعني وانس ديلي. تمام. أمثلة على الديسلوراتادين عندنا زي الآيريس، عندنا زي الهيستاكير، إرياليرج، ديسلارا والإريوس، وأشهر واحد منهم هو الإريوس. دواء الإريوس كتير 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 مشهور وكتير بنعطى، يعني لدرجة مش طبيعية يعني، أو كتير بنصرف يعني بالصيدليات. أي حدا معه تحسس بعطوه بيروحوا ديسلوراتادين بعطوه إريوس. تمام. نفس مبدأ اللوراتادين والديسلوراتادين عندنا مبدأ الستريزين والليفوستريزين. برضه الستريزين هو البرودراج والليفوستريزين هو الأكتيف، يعني هو اللي بيشتغل بشكل أسرع. تمام. ولكن إيش الفرق بين الستريزين والليفوستريزين مع اللوراتادين والديسلوراتادين؟ إنه الستريزين والليفوستريزين الاثنين آمنين للمرأة الحامل safe during pregnancy، ولكن هون باللوراتادين والديسلوراتادين واحد منهم سيف والثاني لا. فمين الدواء؟ مين هلا احنا حكينا عن ادويه السكند جنريشن، حكينا زي الفيكسوفينادين، الديسلوراتادون، لوراتادون، الستريزين والليفوستريزين. في عندنا بس اثنين من ادويه السكند جنريشن ما بصير نعطيهم للمراه الحامل. ايش هم؟ الفيكسوفينادين والديسلوراتادين. تمام. اما الباقي بنقدر نعطيه للحامل. طيب. فايش في عنا امثله على الستريزين؟ زي عنا الزايريتك، عنا الفيناليرج، الزيرتازين. اما ادويه على الليفوستريزين زي الليفار، الاكسايزال والليال. طبعا ما بعرف اذا قراتها صح ولا غلط، بس المهم انه هي اشكالهم للادويه. اخر دواء بدنا نحكي عنه شوي هو البروميثازين. البروميثازين هو عباره عن فيرست جنريشن، ولكن السلبيه فيه او الشيء السلبي فيه انه بسبب لنا ديبريشن، وبيخلي مزاج الشخص مش يعني مش كتير لطيف، بيصير انه زي كأنه بيغير المود. فهاي من ضمن مش انه السايد افكتس تبعته، من ضمن السايد افكتس، ولكن من ضمن مشاكله انه ما انه مش كثير بنصرف او مش كثير ناس بيحبوا ياخذوه عشان هاي الشغله، انه بيخلي مزاج الشخص كثير سيء، فانه بيغير زي موده، فبصير شخص ثاني يعني. فعشان هيك ما بنحبذ كثير، بما انه في عنا ادويه ثانيه امان وادويه ثانيه ما بتسبب لنا هذا الاشي، فليش ما نروح للطريق الامن؟ هيك بنكون خلصنا اليوم. هيك شوي لطيف في الوضع وخلصنا أفكار. فيعطيكم ألف عافية، وإن شاء الله إن هيك أكون فيتكم يعني لليوم. حكينا عن الكف والأنتي هيستامين. إن شاء الله المرة القادمة رح نحكي عن مواضيع أكتر، وضلكم متابعين معنا على الجروب. رح إنه نضل إحنا نذكر على الجروب ونبعث هدول السلايدات أو هدول المادة موجودة على الجروب كمان. يعطيكم ألف عافية.